اللهم إن الزحاء زحاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان معسرا فيسره، وإن كان حراما فطهره، وإن كان بعيدا فقربه بحق زحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. آتني ما آتيت عبادك الصالحين. اللهم إن الزحاء زحاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان معسرا فيسره، وإن كان حراما فطهره، وإن كان بعيدا فقربه بحق زحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. آتني ما آتيت عبادك الصالحين. اللهم إن الزحاء زحاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان معسرا فيسره، وإن كان حراما فطهره، وإن كان بعيدا فقربه بحق زحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. آتني ما آتيت عبادك الصالحين. اللهم إن الزحاء زحاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان معسرا فيسره، وإن كان حراما فطهره، وإن كان بعيدا فقربه بحق زحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. آتني ما آتيت عبادك الصالحين. اللهم إن الزحاء زحاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك
والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان معسرا فيسره، وإن كان حراما فطهره، وإن كان بعيدا فقربه، بحق زحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. آتني ما آتيت عبادك الصالحين. اللهم إن الزحى زحاؤك والبهاء بهاؤك، والجمال جمالك والقوة قوتك، والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان معسرا فيسره، وإن كان حراما فطهره، وإن كان بعيدا فقربه، بحق زحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. آتني ما آتيت عبادك الصالحين. اللهم إن الزحى زحاؤك والبهاء بهاؤك، والجمال جمالك والقوة قوتك، والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان معسرا فيسره، وإن كان حراما فطهره، وإن كان بعيدا فقربه، بحق زحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. آتني ما آتيت عبادك الصالحين. اللهم إن الزحى زحاؤك والبهاء بهاؤك، والجمال جمالك والقوة قوتك، والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان معسرا فيسره، وإن كان حراما فطهره، وإن كان بعيدا فقربه، بحق زحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. آتني ما آتيت عبادك الصالحين.